السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في المطبخ أم أحمد. أصدقائي الطبخ الشباكية، أشكر رمضان التيسير شكون البيت السلامت لهنا الوفور كيد على خير. بسم الله. عندنا المقادير: 3 العشقة سكر كلاصي، ديما كل مسكاح يصيغ مزيان الصفات تخلص سكر كلاصي. ديري غير العشقة النافع، العشقة حبة حلاوة، 2 ديميك نتيسنت، ديميك كنت تخميرتي خصني كاس تغرتي تبلاش بحال زاد هاد الكاس الجنجلان يسيختي تصرغتي ليه تصرغا صداقت صيفط مزيان شويه الجنجلان يتريسي باش كيسوري لي كرا باش هذاك اور تبي الشباكيه. ديري غاد العشقه القرفه، ديميك الكوزه، هاري ميك الكوزه، العشقه القرقوم، الكاس مهموديت يسيختي تفسيخ تصديق، الكاس الزيت، الكاس المزهر، تيكيسا الكاس نص ومان، اللحون يسنا القرنفل ديال قسنا القرنفل اي اللي تلقن مزيان زدي يختري ديك النكيس يغطريت بلاش. العشقة الخل او كنا على حساب الخليط، العشقة مزين تخميرة الحلوى. بسم الله. انا ست تقسريت نسرت نفيكيس كورن نفيكيس كله المقادير هاد اللي نشون نواشف ركيس كله نفي. شتو كله يسنفي سخلتني تسمسنو كله مزيان. نزيد العشقة خميرة الحلوى صافي في كل النواشف اللي خدنا فيه تنست كله نسخلط كورن باش كله خلطني كورن مزيان. عاد غير نسخلط المهم العجين الشباكي غير ديري اكل يسخلط النواشف عاد تعجنت عاد نزيد الطموطيط الزيت وامان نفاس غير هاد الكاس الزيت كله فلاس نفي كيس كله نسخلط كله نسخلط الكاس الزيت الكاس غير سيفاس نحكوت مزيان. زيد العشقة الخل الطين زيت الطين المهم الخل تريد تكتاسنات تريد تكتاسيات زيد الكاس اللي وما الزهرة نسخلط ندخل كلشي مزيان دخل غادي كان غير الكاس الزيت الكاس الموديد الكاس وما الزهر نسخلط عاد داز نتيكا امان عادي نتا العجين سرتي نتا تتقار بارور تقار ولا تلقات هذا شي هي هذيك شو الشباكيه كانت تقا او غير هذا مال هذا سنتسايدا ميكسيميك سنتسايدا مانسيميك كار ديك العجينه غير اللي يسنرا نستول نسمون ونغدي ربي تستيتي كومان تسيت العجينه تسيت على تترش تيمي كومان اما اللي غير القرن فيها
غادي يبي القرنفل ورات نشتبنا ما تنقل بلاش وريح من المذاق نسن. العجينة غير خاصها التيتكا تمون مزيان. المهم اني تعجن مزيان غنصمت اسيدي نبي تولو الطروفه باش تولو نبي باش تكون نبي الطروفه درت كيس الطروفه القياس درت نقري بحال بحال بيغ طلع لي تولو بيغ ستاسير ديال الكارت كلشي باش تكون د الكار باش كلمه سيمي كوكرن شو على حسب باش غادي سورت ديال العجينه غادي ربورت ديال العجينه باش غتستيتا كورن دلك مزيان. انا غادي ربرتي دلك تارتي تسمونت غجنبه دوا كنت دلك تسنيت دغيا الا سيرساتي تسكرت تي نرش دغيا كرنسي مكوكرن باش هدا غورت ديال العجينه دلك تيدا مزيان تيدا ندلك زمون تيدا غجنبه زمون تيدا غوا تيسنا الطوال تركا ولا لا سيتيد نكتر الميكا سيدا العجينه يضنين نتيكا الميكا باش درتي الكويغ هذا غير تغار سيدا غطيت نص كاس داغ نفس الطريقه تكون داغ ندلك مزيان تغسل ديال نص كاس كان ندخلو نسقطها نسيت نختلي زوار نختلي سلفان هاد نسي باش تنعدل استغل درت ندلاك باش ندلك مزيان باش تنبي باش تزيد نساكن الماكينه نعطل غير الماكينه الارقام وديال مش كافه تلقى الماكينه مش كافه السيس ديال نبيت اختو الزونط تنبي الماكينه قدام مش كافه تلقى الارقام نس تغلط نسكت الماكينه الا مو تسيس ديال 8 الا واحد كيما يمسك لا واحد ستيسك جوج نتان 7 غتسيس ديال العجينه يغدي يربورت لي الماكينه ديت لك ترسو واش مزيان ردلك عرفني تيستيت هذا تيتبيت تيغلب نص قطه تدخل شارك نص قطه تيغماك خصها تيزيد مزيان الناس غير تنبي باش تنتشكل
ست جرات مرتديس كذا أرد بيغ كل جنباتنس ناقصت لا جنوبات كلشي اللي قيسوليستو المهم ناقص نباج جنبا ديالنا تنبي انكساست واش دير داك الشباكيات تقدا على جنوب كلشي انت غالا نبي تولو غنا جناب غا مغسول الجنبه تنبي نتان نسيد العجينين نسمونت ديك التغلميكا باش هدا الطغار ستي نسي غالا داس نبي خصو الصمت كيس نسكر من الشرايط نسكر كيسين الشرايط كرات كوز نبي تنيت باش كيس نسكر زوج طار وردات تنسكريان سين كرات كوز تغلا تدخل نبي نسيت نيت نتشكل باش هذا هو الملك زود طار وردات ما مرتي حتى تغلا تسيتيان سفلى يا الخيط سفلى تكويستيان سوز دار يا الخيط سفلى سوز دار تسيت 3 سفلى تكويست 3 سوز دار ستي نسقل تزيرت مزيان باش درت فسيختين تحت الزيت تكون تزيرت مزيان ستي ديت كيس شو على سابي غور تصير الشباكيه درت فسيختين تحت الزيت درت فسي ستي ني دازت نسكتي باش هذا غادي تشكل زوج الوردات حتى غادا لي نسكتا نزيرت الجنبه الدوا غايلا نضيت تشي الجنبان بيت نسيت داخل ديالنا نسكر نفس الطريقه زيد غنسكر المهم مرت كلو نعدل تغلا دازن كلو نتابعها اش كلو نشكل الشباكيات كلو نسيدي ونوري المرون مريت كلو نعدل حتى غلا صافي سقطت نشكلت كل اللي خت نشكل اللي قلنا الزيتين اللي اخترها نقصت المهم هذا النقص باه ورثر باش تخطر الحريق شباكيه باش تنقص الخطر نص نسيت نعمر كل الماء قلاش تنعمر ورت نقصت ولا تزيتس هذيك العافيه متوسط شويه صدق نقص ردخ كله ردخنا الشباكيه اللي حنت في الخضر صدقت سموم الزيت غدي ربيت زيت تسبهرة طرت تحريت استوى نزرت كوع شويه غوز دار نسقلب تنيت نسقلب كل داك الجنب رست كل داك خصيت نسقلب جيت درت كله نزرت حمر داك غوز دار وغنسقلب تي داك وانت الذي ربيت نوا زيك نحيت زعما ياخذ كله رنويت ياخذ كله رنوي المقله الشباكيه المهم نسقلبت نوري وين سقلبت دا تبع عندي صغيكات كله تحمر انت غلي ضيك اسير ستي نكيست باكي غلا انت كنت كيست اختمنت ارسلت زيد ارسلت نوا تغلد نكتي اختمنت ندرس مزيان باش كله تسوم تمنتان نسيت نعمر دار المقله تيسنا توال تكون نعمر شباكيه اللي زوارني كتي اختمنت نجي تيس باش تسوم مزيان تمنت نعمر دار المقله يا تيسنات هذا كله مسقيتي عاد درتو نكسى شباكيه اللي اختمنت هاتي غير لاغيكا جيت اللي غليت السم تمنت مزيان نسيت نزديك داير ربي ورتيت زعما الشباكيه ورتي تختمت نادر شويه تمنتي خصها تطيزي درت يا امان شويه على شاف الشباكيه رتيلي تمنتي الزين تمنتي غدي ربي تزرستي تزي بارا تصرفت شويه زيت امان الزهر
دابا تختار ديالنا اللي تنزل قربت تاع السكر نكسنا تختار لي نيغا تمنت شديت نزديك نسرش كرا الشبكه ولا تسكشت عينا تسرت هتيس تزديت باش تقدر تمنت اللي كل التسي يا نسيت داختر لي نيغا غزيت